أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما كما أرسلنا أرسلنا दोबारा आप इकट्ठा पढ़ते हैं كما أرسلنا كما أرسلنا فيكم فيكم كما أرسلنا فيكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم رسولا منكم दूसरा मिन वाला गुन्ना छोड़ दिया रसूला मिनकुम رسولا منكم अब इकट्ठा كما أرسلنا فيكم رسولا منكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم يتلو عليكم अब इधर तक كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا يتلو عليكم آياتنا يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويزكيكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة حاسنا والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا ويعلمكم ما لم تكونوا ويعلمكم ما لم تكونوا
تعلمون ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم فاذكروني أذكركم قرني قر واشكروا لي ولا تكفرون नाग में ना पढ़ो रू को रू فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون मद आप सही तरह नहीं करते लहजा भी नहीं लगाते फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون